بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم متتبعي الأفاضل، في حلقة جديدة من السلسلة الرمضانية رمضان أحلى مع الشيف نادية. وصفة اليوم جد غنية بمكوناتها الغذائية، شوربة العدس بالدجاج والخضر. فلنتابع معا المكونات وطريقة الإعداد. في وصفتنا هذه كمكونات سنحتاج إلى 250 غرام من العدس المغسول جيدا، 150 غرام من لحم صدر الدجاج مقطع إلى مكعبات صغيرة، حبة جزر مقطعة إلى مكعبات صغيرة، حبة بصل مفرومة ناعما، حبة بطاطس مقطعة إلى مكعبات صغيرة، حبة طماطم مقطعة إلى مكعبات، ملعقتي طعام من البقدونس والكزبرة المفرومين ناعما، 4 ملاعق طعام من خليط زيت الزيتون وزيت نباتية، فصي ثوم مهروسين، ملعقة طعام من الكمون، نصف ملعقة صغيرة من الفلفل الحريف المجفف السودانية، ويمكن تعويضه بالفلفل الطري الفلفل الحار أو الهريسة، ملعقة صغيرة من الملح، نصف ملعقة صغيرة من الفلفل الأسود البزار، لتر ونصف من الماء، 3 شرائح من الخبز، ويمكن تعويضه بأي نوع من الخبز المتوفر لديكم. بطنجرة وعلى نار متوسطة أضع خليط زيت الزيتون والزيت النباتية، أقلي قطع الدجاج، أتبلها بالقليل من الملح، الفلفل الأسود البزار، أقلي قطع الدجاج حتى تنضج تماما وتأخذ معي اللون الذهبي الجميل. بعد أن تقلت قطع الدجاج وأخذت اللون الذهبي أزيلها من الزيت وأحتفظ بها جانبا إلى حين التقديم. وبنفس الزيت الذي قلينا به قطع الدجاج أضيف البصل، الجزر، قطع البطاطس، ثم الثوم المهروس. أقلب المكونات مع بعضها البعض حتى تتقلى جيدا. بعد تقلية الخضر أضيف الطماطم، ثم أضيف العدس، أتبل بالكمون، مسحوق الفلفل الحريف، ويمكنكم تعويضه كذلك بالهريسة أو الفلفل الطري، فلفلة حارة، الملح، ثم الفلفل الأسود البزار. وأقلب المكونات مع بعضها البعض، وأضيف لتر ونصف من الماء. عندما تصل المكونات والماء إلى درجة الغليان أخفض من درجة حرارة الموقد إلى منخفضة وأتركها تطهى لمدة 40 دقيقة. أقطع شرائح الخبز إلى مربعات صغيرة، في هذه الأثناء أعددت الفرن فهو ساخن على درجة 180 درجة، مشتعل من الأسفل والأعلى، بحيث سأحمص هذه القطع بالفرن. نحاول أن نعطيها شكل متناسق. أضعها بصينية الفرن، أسويها بصفيحة الفرن حتى تتوزع الحرارة بشكل متوازن على كل القطع. أرش عليها القليل من زيت الزيتون، هذا يعطيها نكهة جيدة، وأدخلها للفرن لتتحمص مدة 10 دقائق. بعد نضج الشوربة وبواسطة الخلاط الكهربائي اليدوي أطحن المكونات جيدا حتى نحصل على خليط متجانس. في حالة استعمالكم للطحانة الكهربائية فيجب ترك الشوربة حتى تبرد تماما، بعد ذلك يمكنكم طحنها. أضيف قطع الدجاج المحمرة إلى الشوربة التي حمرناها سابقا، البقدونس والكزبرة المفرومين، وأترك القليل للتزيين. أدمج المكونات مع بعضها البعض. في حالة حصولكم على شوربة كثيفة فيمكنكم تخفيفها بالقليل من الماء المغلى. أطفئ الموقد،
شوربة العدس بالدجاج والخضر جاهزة، بألف هنا وشفاء. للمزيد من الوصفات الرائعة تابعوني يوميا في السلسلة الرمضانية رمضان أحلى مع الشيف نادية. رمضان كريم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.